وصل باص منتخبنا الوطني العراقي بعد الفوز على المنتخب القطري في المباراة الكبيرة. الكل موجود. مهدي كريم السلام عليكم. مهدي كريم قبل المباراة السلام عليكم. قبل الذهاب قلنا مهدي كريم كان قلق من مجموعة أشياء. الآن الفريق بالنهائي القلق بعده موجود؟ لا القلق هو تعرف مباراة مو سهلة، وقلت لك مباراة مو سهلة يوم أمس. الفريق القطري كان فريق جيد في المباراة. القلق اللي صار عندنا هو خوفنا من نتيجة المباراة، لكن اللاعبين كانوا أبطال. قلت لك التوقع اللي راح يصير إن شاء الله التوقع راح يصير. توقع 2-1 الحمد لله. إيه وعراق، وأتصور عراق وعمان. إن شاء الله إن شاء الله. شكرا جزيلا. بالتأكيد هذا الجمهور العراقي. هلا كاسات جيبه للكاس، كاسات جيبه للكاس. هذه افراح المنتخب العراقي. مبروك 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 اسو، مبروك الفوز. مبروك للشعب العراقي، مبروك هذا الفوز. ان شاء الله بالنهايه نفرحهم كثير ان شاء الله. شكرا جزيلا لك. عبود واحد من نجوم المباراه. عبود محمد علي عبود واحد من نجوم المباراه. ما شاء الله عليك، مستواك من راعي الفريق بالنهائي. الحمد لله والشكر. كل اللاعبين والكادر التدريبي والمعنيين علينا كنا نفكر شلون نبث الفرحه على هاي الجمهور. كل تفكيرنا كان نبث الفرحه. الحمد لله والشكر قدرنا نصعد للنهائي. تعرف هاي مباراه حاسمه لاجل نحط اسامينا بهاي البطوله. تعرف المنتخب العراقي غاب عن هاي البطوله. ان شاء الله نقدر نحقق البطوله. ما يقبلون الجمهور غير الكاس. ان شاء الله ان شاء الله نعودهم بالكاس. بالتوفيق. حسين جبار. محمد السلام عليكم. مبروك الفوز. مبروك للجميع. بدايه نهدي هذا الفوز لارواح ضحايا الحادث المروري اللي راح ضحيه عدد من محبي منتخب العراق، وايضا نقول هارد لك للمنتخب القطري اللي كان منتخب عنيد، منتخب مميز، لكن ان شاء الله احنا فرحنا نكون متواصلين به ونظفر بالكاس ان شاء الله. علي فايز قبل المباراة شو اتفقنا؟ متفائلين اثنيناتنا كنا متفائلين الحمد لله والشكر. الف مبروك الفوز لهذا الجمهور، لهذا الشعب العراقي الوفي. الحمد لله والشكر، ان شاء الله يا رب البطوله. الحمد لله والشكر. كل موسم. حبيبي علاوي، ولو ما لعبت فوقيه لكن اداء يعني روحك مع الفريق. الله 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 الله. شكلين. فوقيه السلام عليكم. حبيبي كان الوضع زين. الحمد لله الحمد لله. فرحان؟ طبعا حتى وين ما اشترك. طبعا عاد اهم شيء نغلط، اهم شيء. حبيبي حبيبي ابو اسد ابو اسد ابو اسد ابو اسد السلام عليكم. الله وعليكم السلام. الفريق فايز الحمد لله والشكر، هاي فرحه لا توصف. طبعا مبارك لجمهورنا، مبارك الناس اللي حضرت. الحمد لله والشكر، والقادم يكون افضل. شكرا جزيلا. مناف كابو الفريق انت. الحمد لله والشكر، هذا انجاز عظيم لنا وللشعب العراقي عامه. الحمد لله والشكر، هذا الشعور ما ينوصف. الحمد لله والشكر. ان شاء الله علينا الاحتفال هسه هذا ما ينوصف. علينا بالنهائي ناخذ النهائي ان شاء الله. احنا جلاوي حبيبي الله يخليك الله يخليك حبيبي. تعال حسن. الحمد لله والشكر. مبروك للشعب العراقي، مبروك للجمهور. الحمد لله كانت مباراة صعبة اليوم. اعتقد المنتخب القطري من الفرق الجيدة في البطولة. يعني اعتقد اليوم كان اغلب الاوقات في المباراة يعني مستحوذ على الكرة. الحمد لله والشكر استغلينا الفرص. مبروك للناس، الشعب العراقي فرحان. وهذا الفوز نهديه الى الناس اللي توفوا في الطريق، اللي جايين كانوا من المحافظات. جانا الشعار قبل المباراة، فكانوا اللاعبين كانوا على قدر المسؤولية. الكل اتفق انه هذا الفوز ان شاء الله نهديه لهاي الناس ارواح الناس. شكرا جلال. يلا على كيفك، كل مباراة جول. اكيد والله شيء قليل هذا حقد الهدف الاول. شكرا الجمهور الذي حضر، يعني حتى بالفندق ما اعرف شلون احنا نشكرهم صراحه. حتى لو اكو ملعب بالساعه يمكن مليون يقبض. شكرا كادر التدريب وشكرا اللاعبين على المستوى الذي قدموه. يا رب يكون خليج 25 يا رب يكون في البصره. الجمهور ما يقبل الا بالكاس. ان شاء الله كاس. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. ايمن يا بعين رجل المباراة. السلام عليكم. السلام عليكم. حبيبي سلام. رجل المباراة مسيطر. ها؟ مسيطر؟ الفوز الاهم. اسمع اسمع
عالم كل عالم خد تسمع للموت. ايمن يا ابو طبر يصعد كله ويا القمر. شكرا ايمن، مبروك الفوز. بارك فيك الله يحفظك. خلاص انت وعدتنا قبل المباراه، قلت هاي المباراه خلاص راح نسجل اليوم ونروح للنهايه. وعدتك مباراه النهايه يعني الجمهور ما يقبل غيرك. اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله مبروك لهذا الجمهور، مبروك لهذا المباراه اللي داخل المباراه. اكيد بدي هذا الفوز للشهداء اللي استشهدوا اليوم في حضور المباراه. الحمد لله والشكر. اليوم نفرح، بكره نفكر بالمباراه النهائي ان شاء الله. كل هذا ينسي اذا ناخذ البطوله. نوعد جمهورنا ان شاء الله تحقق اللقب وناخذ بغداد ان شاء الله. ان شاء الله اللقب. شكرا جزيلا لك. شكرا جزيلا لك. بالتاكيد طبعا هذه جزء من افراح الشعب العراقي. واحد من الجنود المجهولين حسون السوداني مصور الفريق اللي قبل المباراه كان خايف وكان يرجف وكان كذا، قال منتخب قطر بالنهايه خلاص مباراه صعبه كانت، مباراه صعبه. مطمئنين الان؟ مطمئنين الحمد لله وان شاء الله الكاس بغداد. وثقت اجمل اللحظات، وثقت بكاميرتك. هي فرحه الشعب احلى اللحظات، احلى من المباراه والله. نشوف الرجال الكبير والصغير يبكي وفرحان بنفس الوقت. الحمد لله ان شاء الله الكاس ببغداد. حبيبي شكرا جزيلا. طبعا هذه هي افراح الجمهور العراقي، وبالتاكيد هناك الكثير من الهتافات والكثير من الاهازيج اللي تتغنى بحب المنتخب العراقي هناك في بوابه الفندق في قرب الباص. بالتاكيد لدينا الكثير لكن اعود لكم.